الا كنتي من الناس اللي تصابوا بكورونا فقدوا حاسه الذوق حاسه الشم وتعانيوا من مشاكل في الجهاز التنفسي ديالهم، اليكم اسرع طريقه لاسترجاع حاسه الشم والتذوق بسرعه تقويه المناعه. وكذلك هذه الوصفه جد نافعه حتى بالنسبه للناس اللي تعانيوا من مشاكل في الجهاز التنفسي ديالهم. وصفه طبيعيه مجربه 1000%، من بين الوصفات ديال الناس زمان واللي اكيد كتعالج الربو والحساسيه، وكذلك حتى الناس اللي تعانيو من ضيق التنفس. بغيتي وليداتك ما يعانيوش مع هاد البرد مع هاد التغيرات الجويه، عليك بهاد الوصفه تبعيني حتى الاخير باش تنظفي الحلق ديالك والقضاء على الالم والالتهابات اللي تتكون، وخاصه الناس اللي كيضربهم البرد بزاف. وفي نفس الوقت هاد الوصفه تتنفع بزاف الناس اللي عندهم مشاكل في الجهاز التنفسي ديالهم. غنيه بالفيتامين سي وبالفيتامينات. اجيو نتعرفوا مع بعضياتنا على المكونات واللي اكيد غادي تفيد بزاف ديال المتتبعين والمتتبعات مع قناه حلويات عبد المغيث. يلا نبداو على بركة الله. ولكن قبل من هادشي كامل نبغيو منكم انكم ما توقفوش نهائيا على تناول الدواء ديالكم. حاولوا انكم الا بانت عليكم الاعراض ديال كورونا تعرفوا كيف ما تنقولوا واش نتوما مصابين او لا بها. حاولوا ما امكن انكم ديروا في اقرب وقت وفي اسرع وقت تحليله او تيست كيف تنسميوه حنا بالعاميه المغربيه، والله يرفع علينا جميع هاد الوباء. غادي نحتاجو هنايا كيف كتشوفوا معايا اما ليمونه بالنسبه للناس اللي كيعانيو من مشكل ديال النهجه والحساسيه، اولا حامضه بالنسبه للناس اللي مشى ليهم الذوق بالمره. ولكن هنا كيبقى الاختلاف ديال الحالات على حسب نتوما واش مصابين بمشاكل في الجهاز الهضمي ديالكم بحال القرحه ديال المعده والجرثومه ديال المعده وغيرها. تيكون اللون ديالها اورانج اولا مغلوق مزيان. كناخدوها كتولي على شكل ديال بهذا الشكل. هنايا تيبقى الاختلاف بين الحالات اولا الطريقه ديال الاستعمال ديالها بين الحالات. في حالة هنا غادي نعطيكم بعض الاعراض اول شيء ديال كورونا اللي من بينها اعراض اللي شائعه عند بزاف ديال الناس: الحمى والسعال الجاف والارهاق. الا ظهرت عليكم هذه الحالات من الافضل انكم تمشيو ديروا تيست في اقرب وقت. اما الا كانت عندكم الاعراض اقل او لا الا كانت عندكم كيف ما تنقولوا غير السعال بوحديته او لا غير الحمى بوحديتها او لا هذا، حاولوا انكم تاخذوا الاحتياط قبل وتبعدوا على الناس اللي كيكونوا قرابين لكم قبل. كذلك هنا الا حسيتوا بالالم اوجاع في الراس التهاب في الحلق، هنايا علاش كنصحوا دائما انه ديروا وصفات اللي تترطب لكم الحلق ديالكم. الا كنتو كتعانيو من مشكل ديال الاسهال، كذلك الصداع، فقدان ديال الحاسه ديال الشم والتذوق، حاولوا ما امكن انكم تاخذوا التريتمون ديالكم وفي نفس الوقت تاخذوا اولا ديروا وصفات اللي طبيعيه بهذا الشكل. وهاد الوصفه كيف قلت لكم راها كتنفع حتى بالنسبه للمرضى الربو والناس اللي تيكون عندهم مشكل ديال الحساسيه والبرد والكحه والسعال وجفاف الحلق. كناخدوها كنقيوها بهذا الشكل، كنحيدو منها العظيمات بشكل نهائي. انا مع هاد التغيرات ديال الجو
هاد الوصفة معتمدة عندي أنا والوليدات ديالي لأنها فعلا جد رائعة ونافعة بزاف. فوالا كيف كتشوفوا معايا ما كنخليش حتى تينجف ليهم الحلق ديالهم، وفي نفس الوقت ملي كنحس بهم بداو كيكحبوا كنوض كنديرها ليهم من بين الوصفات ديال الناس زمان اللي غزاله وجد رائعه. فوالا كنحيدها كامله، ومن بعد كناخد في حاله الا كان عندكم مشات لكم حاسه الذوق وحاسه الشم كديروها حتى بهذيك الجلفه اللي ستكون على برا. سينو كنتو غير بغيتوها لتقويه المناعه وعلاج الحساسيه والربو، ما عليكم الا ديروها بهذه الطريقه. من بعد وهي مازال باقا سخونه تنحاول انني نمعسها كامله وهي مازال باقا سخونه كيف كتشوفوا معايا. غادي نقلبها للجهه الاخرى. فوالا غادي تضيفي عليها ربع ملعقه من الزنجبيل او سكينجبير، غادي تضيفي عليها راس ملعقه من القرنفل في حاله الا ما كانش عندك الضغط مرتفع. عندك العسل الحر ديري، سينو ما عندكش كنفضل انا كديري طوبه حتى لجوج ديال السكر اولا 2 معالق كبارين ديال السنيده. كنمعس هذا الخليط جيدا، ومن الافضل انه يكون العسل الحر، وكنضيف عليه احد المكونات اللي جد رائعه لجفاف الحلق اللي هو عرق السوس. تيرطب لينا الحلق وكيحيد الالتهابات والبكتيريا ديال الحلق. بالنسبه لهذا الخليط من بعد ما غاديه تخلطيه مزيان مع الاعشاب المذكوره قبل، غادا تاخديه وغادا تناوليه ما تشربيش من وراه الماء، وفي نفس الوقت تناوليه وهو سخون. في حاله الا درتي الحامض كتاخديه وكتخويه عليه ربع لتر من الماء اللي تيكون غليان، كنضيفوا عليه باقي المكونات، ومن بعد كنشربوا هذاك الخليط على شكل ديال سيرو. انا هنا فضلت انني ندير لهم غير هذه لتقويه المناعه، وفي نفس الوقت حتى باش نحاربوا جميع هذاك الجفاف ديال الحلق. ولكن صدقوني ان شاء الله باذن الله النتيجه من اول استعمال الله يرفع علينا هذا الوباء، وفي نفس الوقت الله يشافي جميع المرضى والله يكون في عونهم. وشكر خاص على المتابعه والى اللقاء.